تمام أوي كده. نوقف دي بقى. بسم الله. احنا دلوقتي دخلنا على جزء الابديت، عملنا ما شاء الله 3 حاجات، عملنا تاسك، عملنا ديليت تاسك، عملنا جيت اول تاسك، عملنا مارك تاسك كومبليت. تمام. ندخل بقى على الجزء الاخير في الجزء ده اللي احنا بنهيئ المشروع، عشان بعد كده ندخل على البروجرام دوت سي اس ونبدا بقى ننادي ونستدعي الحاجات دي كلها. سامعيني كده كويس والشير واضح وكله تمام صح؟ واحنا عاملين حفظ إدارة التسجيل كده كله تحت السيطرة بإذن الله. بابليك بقى احنا قلنا ايه؟ بابليك فويد تاسك، عملنا نادينا وعملنا امبلمنت للانترفيس من دي، لما دوسنا عليها عملنا امبلمنت. وهنبدا نكتب الكود بقى عباره عن ايه؟ هنعمل فار. ليه عملنا فار؟ علشان اي حاجه، اي نوع مهما كان نوع الحاجه اللي جايه دي، هنسمي المتغير ده اسمه تاسك. مهما كان نوع الحاجه ديت هتعدي على اندرسكور تاسك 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 فيرست اور ديفولت، برضه نفس النظام. انا بنادي التاسك بناء على الاي دي بتاعها، فهو انا اول حاجه والديفولت بتاعها بيساوي الاي دي اللي راجع دوت الايتم بتاعه بوستو تي دوت اي دي ايكوال اي دي. تمام. بس في نقطه هنا، دلوقتي انا بعمل ايه؟ بنادي على نيو نوتس. تمام. بنادي عليها. مش ممكن هو يفهم ان التاسك دي انا راجعه من البيز، من التاسك بيز، فهي ما فيهاش نوتس. فهيحصل بقى هنا مشكله، ولازم نعمل وننقل للخطه البديله تلقائي، وهي از، والنادي على البيرسونال تاسك. ليه بقى عملنا الحته دي واهميتها ايه؟ هنا احنا بنيجي نبحث عن مهمه، تمام، او التاسك اللي هنعملها، وبنحول نوعها على طول للبيرسون تاسك اللي هو بيارس اساسا. ليه؟ علشان اقدر اعدل حاجه هي اساسا مش حاجه اساسيه في الاب، اللي هو مين الاب؟ اللي هو البيس كلاس. هو مش اساسي في البيس كلاس، بس هو موجود في البيرسونال تاسك. فانا عملت ايه؟ قمت قايل از ا بيرسونال تاسك. ليه عملت الحته دي تاني؟ علشان اقول الحاجه اللي راجعه من هنا انت هتشوفها في البيرسونال تاسك، عشان هي مش اساس او هي مش جزء من الاب اللي هو البيز كلاس. تمام. هنيجي نعمل نفس النظام. اف لو التاسك نوت نل، نوت ايكوال نل، ما بيساويش نل، فهتخلي لي التاسك الجديده. يعني انت دلوقتي اف لو التاسك نوت ايكوال نل، هتعمل ايه؟ اعمل حاجه، هتعمل التالي. تعمل ايه؟ هتعمل ده. ايه بقى ده؟ لا احنا كده بنخرف علشان هو هتعمل ده. ايه اللي هو ده معايا يا باشمهندسين؟ هتخلي التاسك اللي هي اللي فوق اللي احنا عاملين لها في الفاريبل ده، التاسك دي عادي دوت ايه؟ دوت نوت بتساوي ايه؟ بتساوي نيو نوتس الجديده اللي احنا كنا كاتبينها فين؟ اللي احنا كنا كاتبينها اهو، سترينج نيو نوت. تمام. فانت كده هتخلي التاسك دي بتساوي النيو الجديده بعد ما عملنا لها ابديت ايكوال نيو نوت. كده احنا براءه في الملفات دي كلها. فاهمين بقى اي حاجه؟ عشان نيجي ندخل بقى على الملف بتاع البروجرام ونبدا ننادي على كل جزء، ونبدا بقى نفكر المشروع بتاعنا هيتعرض ازاي، نبدا نفنن هنا بقى. فاهمين ولا ايه يا باشمهندسين؟ باشمهندسين كده اللي فات ده كله تمام؟ عيد إن آخر شاء جزئية الله. معلش جدا. اعيد انهي جزء يا باشمهندس؟ آخر جزء ده.
اخر جزء ده احنا دلوقتي عملنا ايه؟ عملنا حاجه صغيره خالص، قلنا احنا محتاجين نعمل ابديت. تمام. ابديت ليه؟ ابديت للتاسك. فقلنا اللي الانت اي دي، ونادينا على السترنج نيم اللي هي موجوده فين؟ في الامبلمنت اللي احنا عملناها في الانترفيس. هو مستني مني اي دي ونيو نوتس. تمام. فاحنا جينا هنا قمنا عاملين var تاسك بيساوي اندرسكور تاسك اللي هو موجود فين؟ اللي هو موجود هنا ثانيه، اللي احنا مسمينه فين؟ في البيس كلاس. هتيجوا كده اندرسكور، احنا مسمينه فين؟ مش في البيس كلاس. نوت، ثانيه واحده. بروجرام اللي احنا مسمينه هنا اللي هو بتاع التاسك بيز اللي هو ده var task equal underscore tasks دوت first or default. في التاسكس دول، في التاسكس في الليست اللي عندك اللي موجوده فوق دي، في الليست دي عندك حاجه اسمها اندرسكور متسميه باندرسكور تاسكس. هتدخل عليها وهتجيب فريست اور ديفولت. الفريست اور ديفولت دي اول حاجه، او الديفولت بتاعها بتاع ايه؟ بتاع الايتم اللي هو الاي دي بتاعه بيساوي الاي دي اللي هو الاي دي ده، الاي دي تي دوت اي دي اللي هو انتوا لو بصيتوا هنا هتلاقوا انت اهو، انت تاسك دوت اي دي. الاي دي بتاعها اللي هي موجود في الانت اللي احنا بنعمل فيه جيت بس، لما احنا عملناها ورا جيت بس ما فيهاش ست خالص. احنا كنا كاتبينها كده انتوا فاكرين اهو. انت التاسك بيز الاي دي بتاعه بيجيت هتجيت ايه؟ الاي دي بتاعها. لما الاي دي بتاعها ده الفيرست اور ديفولت كده كده تمام. انا جبت لك الاي دي في التاسك، بس الاي دي كده انا جبته معاه، بس انا محتاج اعمل ايديت على حاجه هي مش موجوده في البيس كلاس. لو انت جيت بصيت هتلاقي هنا بينادي لك على البيس كلاس فين؟ احنا كنا فين يا باشمهندسين؟ هتلاقيه بينادي لك على البيس كلاس، بس البيس كلاس هنا ما فيهوش اساسا النيو نوتس. ما فيهوش ملاحظه جديده. ملاحظه جديده او الملاحظات بصفه عامه موجوده في البيرسونال تاسك. لما احنا عملناها في البيرسونال تاسك هنا موجوده النوتس، مش موجوده في البيز. احنا عملنا وراثه من البيز تاسك عشان نجيب الحاجات الباقيه. فدلوقتي انت بتنادي، لو ناديت على الاب ما عندوش النوتس دي، الاب ما عندوش. فانت هتيجي تنادي على الابن على طول اللي هو مين؟ اللي هو البيرسونال تاسك. هتقول از بيرسونال تاسك. تمام، از بيرسونال تاسك. فانت دلوقتي بتقول له يا عم الحاج انا هجيبك من عند البيرسونال تاسك علشان تجي لي في الاف تاسك نوت ايكوال نل. هتخلي لي التاسك. تمام. التاسك دوت نوتس ايكوال نيو نوتس. تمام، واصله لحد هنا ولا اقولها تاني؟ تاني يا باشمهندسين؟ تمام ماشي. تمام ماشي اقول ولا تمام ماشي وصلت؟ لا لا، وصل وصل. باقي الباشمهندسين وصلت ولا اقول؟ جميل. ندخل بقى على البروجرام دوت سي اس ونبدا نكتب ونكمل فيه الكود اللي احنا محتاجينه. دلوقتي احنا محتاجين نعمل ايه؟ محتاجين نعمل حاجه مهمه جدا، وان احنا هننادي على الاي تاسك، هننادي على الانترفيس عشان نتعامل معاه هو بقى على طول، بدل ما هنتعامل ما هنكتب الكود تاني بايدينا او اي حاجه من الحاجات دي. فاحنا هنيجي ننادي على الانترفيس او الكلاس المباشر بتاع الانترفيس عشان نتعامل معاه. كان الانترفيس بيقول لي اسمه ايه؟ اي تاسك مانجر. هنسميه مثلا مانجر مانجر نيو تاسك مانجر. حلو الاسم ده. دلوقتي انا كده جيت ناديت على وات.
ثانية. ثانية واحدة مش مهندس، اشوف بس مش كده اقول لكم عليه. بيقول لي ايه؟ كلاود نوت فاوند. اي تاسك. فكروا معايا يعني، بصوا معايا كده وقولوا لي، علشان انا لما اوصل لها مش هقولها على طول. يعني انا قاعد بفكر اهو، عشان انا دماغي برضه قفلت سيكا، بس انا هجيبها ان شاء الله. بيقول لك هنا ايه؟ طيب، ذا طيب وان سبيس نيم تاسك مانجر. احنا كنا مسميني كلاس ايه؟ اي تاسك مانجر. تاسك مانجر. احنا كنا مسميني تاسك مانجر هنا اهو. تاسك مانجر صح. نيم سبيس هو نفس النيم سبيس. انا كنت كاتب حاجه غلط، بس انا لحد دلوقتي مش ملاحظ ايه اللي كان مكتوب غلط. ثانيه احنا ممكن نرجع خطوه نقارن. هنا تاسك من ولا اي حاجه. ماشي. انا فهمت، هو انا كنت كاتب بس النص بالغلط، بدل ما اكتب تاسك مش عارف انا كتبت ايه. بس مش دي المشكله دلوقتي، خلينا نرجع لموضوعنا الاساسي، وهو ان احنا هنبدا عملنا كده ايه، نادينا على الانترفيس علشان بدل ما نتعامل مع الكلاس المباشر هنعتمد على الانترفيس، علشان ايه بقى؟ نستخدم الانترفيس اللي احنا قاعدين بنهري فيها ده كله. ما احنا اهو عملنا الانترفيس تستخدمها بقى يعني. يعني ده كله مش هنستخدمها فهنستخدمها. هنعمل مثلا ايه دلوقتي؟ احنا فكروا معايا بقى دلوقتي، ده اللي احنا خدناه في اول السيشنات اللي فاتت خالص. فكروا معايا واحده. دلوقتي احنا مثلا محتاجين ايه؟ محتاجين نعرض الاول لليوزر قائمه كده، وهو يختار منها قائمه وهو يختار منها إيه. مثلا انا يعني اللي هو يختار منها، مثلا لو اختار واحد يبقى يضيف تاسك، لو اختار اتنين مثلا يعرض التاسك، لو اختار ثلاثة يعمل ديليت، لو اختار أربعة يعمل. واصله لكم؟ فاحنا محتاجين نعمل الحتة دي الأول، يعني الحتة دي اللي هتظهر الأول لينا. فممكن نعملها ازاي؟ ممكن نعملها ازاي يا باشمهندسين؟ ممكن نعملها أنا عملتها يعني بالكونسول بترايت لاين، اللي هو مثلا ايه؟ بكونسول بترايت لاين. كونسول بترايت. هنكتبها كده على طول وكل شوية نكتبها من الأول تاني، ولا نعملها في ميثود أحسن؟ ماشي ميثود عادي. نعملها في ميثود ستاتيك فويد. هنسميها ايه مثلا؟ ديسبلاي منيو. شغل المنيو. ديسبلاي منيو. هو كده. يعني اول حاجه نعمل ايه مثلا؟ اول حاجه خالص خلينا لما تيجي تعرض لي دي تعمل كلير للكونسول، يعني حاجه جديده عشان نبقى ماشيين برضو حاجه جديده.
نعمل كونسول يعني كونسول دوت تحذف لي الكونسول كار، يعني اي حاجه في الكونسول تحذفها. تمام، دي اول حاجه ممكن تعملها لي، تحذف لي اي حاجه في الكونسول. تاني حاجه ممكن تعمل ايه؟ ممكن تيجي تكتب لي تعمل لي مثلا زي ترحيب كده بيا، يعني انا مش محتاج اخليه كونسول، برضو محتاج اعمل فيه شويه تنسيقات. فممكن نيجي نعمل كونسول دوت في ممكن اقول لكم على حاجه حلوه. حد بيعرف يلون الكونسول؟ يعني يكتب الوان في الكونسول، يعني يخلي الكونسول الحروف اللي راجعه بالوان بدل ما يخليها راجعه لوحدها كده ابيض واسود. مش فاهم يعني ايه. يعني انا دلوقتي هعمل كونسول دوت رايت لاين دوت رايت لاين اد تاسك، عاوز اخلي اد تاسك دي بترجع لي مثلا بلون احمر بدل بدل لونها الاسود الابيض اللي بيرجع العادي. اقدر ولا لا؟ حد يعرف ممكن تعمل ازاي في ولا؟ ميثود اسمها كولر باين ولا ايه؟ هي كلر بس في حاجه تانية ممكن نستخدمها، يعني ممكن عادي في حاجات كتير، ما هي كلر. بس خلينا نستخدم برضو حاجه تانية كونسول، علشان هنلون السطور اللي تحت بقى. يعني هوريك دلوقتي قصدي ايه. يعني انا كونسول دوت دي، ايوه ايه، بتساوي ايه؟ كونسول دوت كلر بلو مثلا. كونسول، لو حد عاوز الوان تاني يقول لي كونسول دوت كلر، كونسول دوت كلر، كونسول كلر دوت بقى اللون اللي هو البلو مثلا. كده تمام. انا محتاج اي سطر جاي تحت ده هيبقى باللون الازرق لحد ما انا اجي اوقفه بعد كده برضو بكونسول دوت ريسيت كلر، يعني اللي هو انت هترجع الكلر لطبيعته تاني. فاحنا هنيجي برضو نعمل كونسول مثلا هنا، يعني بحيث ان الموضوع ما يبقاش كونسول برضو وخلاص، هو كونسول وخلاص في الاول وفي الاخر. بس خلينا نعمل كونسول رايت لاين. هنيجي نكتب هنا ايه؟ مثلا ممكن يساوي كده شويه حلوين، ونيجي تحت برضه. احنا بننسق دلوقتي بس الحاجات اللي هتتعمل. وكونسول انتوا عارفين اللي هي جايه مطفيه عشان احنا لسه احنا عاملينها في ميثود، ولسه ما نزلناش على الميثود دي. فنيجي نقول مثلا تو دو ليست اب او ويلكم تو دو ليست، اي حاجه بقى يعني مش هتفرق قوي، بس اهم حاجه الفكره العامه توصل. وكونسول، يعني احنا دلوقتي يعتبر في الجزء ده هنرجع على كل اللي فات. وبرده ممكن نيجي ناخد هي اللي فوق دي هي كده ونحطها تحت كده 100 100 قوي. وبعد كده كونسول، مركزين معايا يا باشمهندسين، دوت ريسيت كلر، ريسيت كلر. تمام كده. اول حاجه احنا دلوقتي عملنا ايه؟ طبعنا ممكن برضو نخلي دي عشان تظهر في النص كده، حلو قوي. كده احنا عملنا ديسبلاي، ده المنيو بيظهر كده تو دو ليست اب. بعد كده هيبدأ نعمل له ايه؟ هنقول له كونسول دوت رايت لاين دوت رايت لاين. هتعمل لي ايه هنا؟ اول حاجه هتعمل له لو اخترت واحد هتقول له اد تاسك، اد تاسك. لو اخترت اتنين كونسول، معلش هنكتب يعني احنا هنقرر عشان نطلع بالابلكيشن في الاخر بتاع الكونسول ده يطلع 100 100 شكله حلو. اتنين مش حلو قوي، يعني انا عارف الويب احسن، بس خلينا يعني هو ده الاساسي اللي هيتبني عليه بعد كده
اي حاجه تانية هتيجي بعد كده هتبقى سهله خالص. يعني بعد السي شارب وفهمك ليها باسلوب كويس تقدر تتعلم حاجه بسيطه خالص، تقدر تعمل ديسكتوب ابلكيشن، تقدر تعمل موبايل ابلكيشن، تقدر تعمل ويب ابلكيشن. ما دخلتش في مجال الاي او تي، بس اعتقد ان هو طالما فهمت الاساس فهتقدر برضه. انا واصله الفكره، ده الاساس اللي هيتبني عليه كل حاجه بعد كده. واصله يا باشمهندسين؟ ردوا عليا يا باشمهندسين واحنا شغالين كده. باشمهندسين معاك يا هندسة. معاك يا ردوا. هندسة. واصل اللي انا قلته ولا لا؟ قلت ايه صح؟ محتاجين تالت حاجه، احنا عملنا شو للداتا وعملنا اد للتاسك، بعد كده في اللي هو الديليت تقريبا. ديليت، ديليت تاسك، ديليت التاسك. هو احنا بدل ما بنقعد نكتب كده 5 6 آلاف مرة ممكن ناخد ده كده كوبي، نيجي نعمل رقم 4 edit task. مش edit التاسك، احنا هنedit النوت بتاعت التاسك. صح؟ ورابع حاجة احنا قلنا عملنا رابع حاجة. تالت حاجة احنا قلنا أول حاجة هنأد تاسك، تاني حاجة هنعرض الداتا، تالت حاجة هنحذف، رابع حاجة هنedit. بس احنا كنا عاملين بره قبل الايديت، بدل مثلا قبل الايديت ممكن نعمل اللي هو احنا كنا عاملينها هناك، اللي هو احنا بنعلم التاسك ده مكتمل. هنخلي دي الخامس حاجة، رابع حاجة الأول. ركزوا معايا يا باشمهندسين كده، انتوا فاهمين انا بعمل ايه ولا مش فاهمين؟ باشمهندسين فاهمين انا بعمل ايه دلوقتي؟ انا ما بتكلمش وبشرح عشان الحاجة دي مش محتاجة شرح. باشمهندسين لو محتاجة شرح قولوا لي. ممكن نعمل الضم. باشمهندسين رد عليا. تمام فاهمين يا هندسة. جميل. دي 5. رقم 6 بقى، لو ضغط 6 يخرج من البرنامج. لو ضغط 6 يخرج من البرنامج. حلو كده؟ حلو. هو بقى هيستنى مني ايه؟ هيستنى مني الجزء الثاني اللي هو إيه، زي مثلا رسالة كده يقول له إيه اكتب لي هنا الرقم. ماشي؟ يعني مثلا ممكن نعملها ازاي برضه؟ ممكن نخليها بلون كونسول، كونسول مين اللي هنا؟ كونسول دوت رايت لاين. كده انا عملت الداتا اللي احنا هنعملها، الاد والشو والديليت والفينش والايديت والايديت اللي انت تخرج من البرنامج خالص. الجزء الثاني بقى كونسول دوت رايت. هتكتب لي على نفس السطر، مش رايت لاين، على نفس السطر. هتقول لي مثلا ايه اللي انت تسلكت نمبر، او ما هو هيبقى نمبر فممكن نقول له سلكت نمبر. نقول له سلكت نمبر. نمبر. بتقول على نفس السطر، على نفس انهي سطر؟ في الكونسول بره على نفس السطر، دوت رايت بيكتب على سطر تاني، دوت رايت لاين على سطر تاني، دوت رايت على نفس السطر. يعني هيجي وهو بيظهر سيلكت نمبر هيقول لك اكتب 5، فلما تيجي تكتب 5 هتكتب جنبها على نفس السطر. اه تمام لو تمام احنا فهمت. جينا مثلا ماشي وصلت. هنيجي بقى برضه ونكتب كونسول
دوت رايت لاين اللي احنا هنراجع الكالر زي ما كان. ليه؟ علشان خلاص بقى كفايه عليه كده يعني. تمام، حلو لحد هنا، حلو الكلام لحد هنا، حلو الكلام، حلو الكلام. عملنا الميثود بره المين فانكشن عشان ما يعملهاش جوه المين فانكشن وتدينا ايرور، مش هتبقى مقروءه. تاني حاجه محتاجين ايه بقى؟ محتاجين نعمل حاجه مهمه جدا، اللي هو طول ما يعني هنعمل بوليان كده، وهنقول لو هو شغال مثلا running equal، لا نيم اوف دي حاجه ممكن نعرفها قدام شويه، true. طول ما الرننج بترو احنا دلوقتي ايه؟ خلصنا المنيو اللي هيتعرض، خلصنا المنيو اللي هيتعرض فين؟ خلصنا المنيو اللي هنتعرض عشان ابدا اختار منه. عملت له فانكشن عشان لما اجي بدل ما انادي على ده كله واكتبه اكتر من مره في كل مره، لا انا بكتبه مره واحده وبنادي على الميثود بتاعها بس، وهو بيعرض لي اللي في قلبها كله. واصله لحد هنا؟ واصله لحد هنا الحمد لله. فهنيجي مثلا نعمل ايه؟ هنيجي نقول وايل. احنا خدنا الدول وايل والسويتش والكيس اللي في قلبها صح؟ خدناهم مره قبل كده. لما يبقى هو بيرن، يعني لما راننج دون يعني بترو، هو بترو دلوقتي، هو انا مسميه هنا فوق بترو، فهو بترو. فلما هو بترو هتعمل لي ايه؟ هتنادي لي على الميثود، الميثود الجميله دي. ليه ناديت على الميثود دي دلوقتي؟ ليه ناديت على الميثود؟ هو على فكره لو رنيت كده الجهاز هيعطل، وتيجي نجرب. شايف عمال يعمل ايه؟ عمال يعرض الداتا ويحذفها، يعرضها ويحذفها. ليه؟ لان في بدايه الميثود اساسا هو يدخل في لوب لا نهائي، لان انا عاملها بترو، فهو عمره ما هيقف اساسا، عمال يعرض الداتا ويحذفها، يعرض الداتا ويحذفها، يعرض الداتا ويحذفها، والجهاز هيهنج مننا مش ناقصه عشان نديها بترو. وهنا انا عامل له في بدايه الميثود تعمل لي كلير لل للكونسول، مع كل مره بتتعرض انت تعمل لي تحذف لي الكونسول. تمام؟ فانا لو ما قفلتهاش، شايفين عماله تعمل ايه؟ فور دوب مش هتخلص. تمام؟ وصلت الحته دي يا باشمهندسين؟ اه يا هندسة، باشمهندسين وصلت هندسة. وصلت عندكم كلكم ولا عند الباشمهندس بس؟ باشمهندسين ثلاثه، جميل جدا. تمام، انا دلوقتي عملت وايل لما هي الرننج دي بترو، فانت هتعرض لي الميثود دي وتطبعها لي، هتعرض لي الميثود. تمام، تاني حاجه هتعمل لي ايه؟ هتبدا تختار رقم من الكيس، يعني هنقول له سترينج، هتبدا تختار رقم سترينج شو ايكوال كونسول دوت رايت لاين، كونسول دوت ريد لاين. ريد لاين يعني هتقرا من السطر، كونسول دوت ريد لاين. تمام، هو كده هو مستني مني قراءه، هو كده مستني مني قراءه علشان لما يجي يقرا دي هتبقى جنبها هنا، يعني اللي هتبقى جنبها هنا هو مستني قراءه. اول ما اجي اكتب اي حاجه فهو مستني القراءه تيجي هنا، فانا حاطط له رقم 6 يخرج لي من البرنامج مثلا. تمام، الجزء اللي عليه الدور جوه الوايل هنعمل بقى ايه؟ سويتش، اللي هو لما سويتش سويتش دي في قلبها ايه؟ في قلبها تشوز، اللي هو تشوز ده كده اختار لو هو الرقم بتاعه، لو هو الرقم بتاعه بقى كل الحالات الممكنه. لو الرقم بتاعه الكيس مثلا واحد، لو الكيس واحد هتعمل لي ايه؟ الحاجه الاولى اللي احنا عملناها هتعمل لي ايه؟ فرانسين ركزوا، هتعمل له ايه؟ اد تاسك اللي احنا عملناها هنا لما احنا جينا عملنا امبلمنت. لما انت هتيجي هتعمل لي اد تاسك، هتعمل لي اد تاسك على طول. فهنيجي ايه؟ لو هي كيس
بواحد، فهتعمل لي اد نيو تاسك انا كده تاني. في حاجة غلط هنا، أنا مش فاكر كنا مسمينها إيه ورا، بس خلينا نقرأ. أنا مش فاكر كنا مسمينها إيه، بس ما كنتش فاهم ما كنتش مسمينها كده. طب أنا لسه حاجة، حد يرد عليا، أنا فعلا سرحت. هو مش ممكن لو كتبنا تاسك باص يعرض لي اللي كان هو موجود؟ مش نص، أنا نسيت حاجة نكتبها تحت أساسا، يعني أنا نسيت حاجة نعملها تحت. نسينا نعمل الميثود الخاصة الميثود او الميثود اللي احنا هنستخدمها علشان نبدأ نعرض الحاجة دي. يعني ما احنا لما نيجي نختار واحد، مش المفروض يفتح لي زي منيو يقول لي في قلبه، او يفتح لي جزء تاني اللي هو كرييت نيو تاسك، او صفحة تانية ويقول له تاسك نيم، اسم النيم ايه، والتاسك النوتس اسم النوتس ايه، والحاجة دي، ولا لا؟ مش مهندسين فاكرين؟ ايوه ايوه لازم. ايوه. فالحتة دي انا نسيتها وسرحت عنها خالص، فنعملها دلوقتي ان شاء الله. هنيجي نعملها ايه بره كده، ستاتيك مثلا void. خلاص انا عارف انك تعبت وانا كمان تعبت، بس معلش لازم نخلص الجزء ده عشان ما نرجعش للسي شارب تاني دلوقتي. نيو تاسك مثلا، هنسميها نيو تاسك، وهنسميها، وهنيجي ننادي على اللي هو الجزء اللي فوق اللي اسمه اي اسمه ايه، اي تاسك مانجر، اي تاسك مانجر. وهنيجي بعد كده نسميها باي اسم تاني، باي اسم اللي هو ممكن نسميها مانجر على طول زي ما احنا مسمين الجزء اللي فات. فهو دلوقتي الميثود دي احنا عملنا ميثود مستنيه مني ايه؟ مستنيه مني شويه حاجات لما نادي عليها تشتغل تعملها. فاحنا هنعمل ايه؟ ممكن نعمل برضو نفس النظام، كونسول كلير، نحذف الكونسول خالص بحيث ان اي حاجه تتعرض تبدا صفحه جديده كأنها بتبدا من الاول. تمام. فهنيجي نقول له مثلا ممكن في ميثود تانية بدل، يعني احنا ممكن نستخدم دي عادي، ممكن نستخدم دي ونطبع كل اللي تحت، وممكن نستخدم حاجة تانية عشان نطبعها بلون مختلف اللي هو الكرييت. ممكن هتعمله ايه، يا اما بلون اخضر يا اما بلون اصفر، اي حاجة مش تفرق، بس اهم حاجة الفكرة يعني.
هنقول برنت انا كاتب صح. خلينا نستخدم القدر العادية القديمة خالص عادي، لأن أنا مش فاكر الميثود دي الصراحة علشان إيه، كفاية عليا كده. بقول لك تيجي نعمل حاجة تانية، تيجي نعمل حاجة. إحنا دلوقتي في كل جزء إحنا ممكن نحتاج إيه؟ إن هنحتاج نعمل طباعة لدالة معينة أو طباعة لجزء. دي حتة لسه جاية في دماغي بسبب المشكلة اللي إحنا قابلناها دي دلوقتي. أنا دلوقتي هاجي هعمل لما أجي أطبع أي حاجة أنا هبقى محتاج ليها لون مختلف، تمام؟ فاحنا هنستقبل من الداله دي حاجتين، هنستقبل منها string وهنستقبل منها اللون بتاعها، الكونسول كولر بتاعها. تمام تمام. فاحنا ممكن نعمل داله عاديه خالص static برضو void print مثلا، او color print color، يبقى الكولر print color، يبقى الكولر string. هتستقبل مني النص، هتستقبل مني string تكست. احنا هي دي البرمجه، يعني البرمجه انك بتقابل مشكله وبتلاقي لها حل، وانك ما تكتبش كود كتير، ما تقعدش تعيد العجله تاني. هي دي. بس عارف لو خدنا في سنانا والميثود ما طلعتش شغاله في الاخر، ممكن كونسول كولر وهتسميها هنا بكلر عادي خالص. تمام تمام. الميثود دي هتعمل ايه؟ هنقول مثلا كونسول عادي معايا يا باشمهندسين، ولا انا بكلم نفسي؟ كونسول. انتوا فاهمين انا بعمل ايه دلوقتي؟ فاهمين انا بعمل ايه دلوقتي؟ انا بعمل ميثود. بص بعمل ميثود، لو مش فاهمين قولوا لي مش فاهمين. مفيش حاجه اسمها لما نبقى نرجع يبقى السيشن كده كده هتتسجل. المفاجاه اللي انا مش عارف هي هتتسجل ولا لا. دي اول نقطه. تاني نقطه، لو مش فاهمين قولوا لي مش فاهمين في وقت السيشن. تمام. بقالنا كتير عارف، الموضوع طول عارف، بس معلش استحملوا. اخر سيشن ممكن نأجل حته فيها كمان مش مشكله، او اشرحها في فيديو صغير وابعتها مش هتفرق، بس خلينا نخلص الجزء ده على خير. تمام يا باشمهندسين. فاضل لنا شويه صغيرين، انتوا ممكن تركزوا معايا وتقولوا لي مركزين واتكلموا، ما تعملوش رياكت. خلاص تمام. مركزين معاك يا هندسة. ماشي صح صح بقى، معلش معلش، عارف انكم تعبتوا بس معلش صح صح. انا بعمل ايه؟ ما انا ما سالتش برضه، انا بعمل ايه بالميثود اللي انا بعملها دي؟ بتعمل ايه؟ ما ده دليل انكم مش مركزين. مش مهندسين معلش، انا عارف انكم فصلتوا بس معلش خلينا نطبع الحاجه اللي احنا اشتغلنا عليها طول النهار. فركزوا معايا في الحته دي، ولو سالت ولقيت حد ما بيجاوبش انا هتضايق. فركزوا معايا، ولو مش فاهمين قولوا مش فاهمين. ممكن ولا اوقف على كده ونكمل مثلا بكره، ولا نكمل في اي وقت بقيه الحاجه دي؟ ايه اللي انتوا تقولوا عليه؟ لو مش فاهمين مش مركزين نوقف ونكمل بكره. خلاص خلاص، لو فاضل جزء بسيط خلاص. فاضل حوالي مثلا، يعني احنا كتبنا ربع، فاضل ثلاث ارباع في الصفحه دي بس. ها، نكمل دلوقتي ولا ندي بكره مثلا ساعه ولا حاجه نخلص فيها الباقي ده وخلاص؟ إيه اللي انتوا هتقولوا عليه؟ خلينا نكمل. براحتكم. اللي موافق يرفع ايديه، اللي مش موافق يفضل منزل ايديه. لو واحد مش موافق هنكمل. كلكم مش موافقين؟ يلا بينا على بركه الله نكمل. بس ركزوا، ماشي؟ ركزوا معايا. كونسول، احنا قلنا ايه؟ هنطبع بقى الكونسول. كون-
دوت اللي احنا طبعناها الاول، اللي هي بتطبع علينا اي حاجه جايه دي. انا مستنيين منها ايه؟ مستنيين منها الكالر. الكالر الميثود اللي احنا سميناها فوق دي اللي هو الكالر. تمام. بعد كده كونسول دوت رايت لاين تكست. بعد كده اطبع لي كونسول دوت رايت لاين كونسول دوت رايت لاين النص التكست اللي جاي. بعد كده ايه؟ بعد كده كونسول هتعمل ريسيت كونسول دوت ريسيت كولر. هتوقف الكولر ده بقى. خلاص كده عملنا ميثود. دلوقتي بتعمل ايه الميثود دي؟ حد يشرح لي الميثود الجميله دي بتعمل ايه؟ حد يشرح لي يا باشمهندسين. طب كلكم اشرحوا لي الميثود دي بالترتيب كده. باشمهندس مصطفى اشرح لي الميثود دي بتعمل ايه. شو ركز. طب اي حد يشرح، يعني اللي فهمها يشرحها واللي ما فهمهاش يقول لي عيد تاني. عيد تاني يا باشمهندس. ماشي يا ريت والله. ماشي. دلوقتي احنا عملنا ميثود او سميناها اي حاجه، مش هتفرق الاسم ده ان شاء الله. سميناها كولر بس احنا سميناها برنت كولر مش مشكله. وبعد كده عملنا سترينج تكست. تمام. السترينج تكست ده علشان هيستقبل مني بعد كده لما نادي على الميثود دي هيستقبل مني نص ولون النص. فانا عملت كونسول دوت فور جراوند كولر ايكوال كولر. الكولر اللي هنا اللي هو الكونسول كولر، لون الكولر اللي راجع. وبعد كده كونسول دوت رايت لاين تكست التكست اللي راجع. وبعد كده انا عملت ريسيت للكولر تاني. علشان ايه؟ علشان ما اجيش بعد كده اكتب بقى كل مره اكتب نفس الكلام. لا انا نادي على الميثود ده ابعت لها اول كلمه واخر كلمه وخلاص. تمام. فخلينا نرجع تاني بقى للجزء الاول اللي احنا عملناه وركزوا معايا بقى في الحته دي عشان احنا بنضيف الكالر هنا. فاحنا عملنا كونسول دوت كتير هنا. حذفنا هنا في الاد نيو تاسك حذفنا كل الحاجه اللي موجوده في اسمها ايه في الكونسول. وهنبدا بقى نعمل ايه؟ هنبدا بقى ننادي على الميثود اللي احنا كتبناها دي. تمام. الميثود اللي احنا كتبناها دي مستنيه مننا حاجتين. مستنيه مننا التكست اللي هيتعرض ومستنيه مننا الكالر. فالتكست النص اللي هيتعرض ايه؟ النص اللي هيتعرض مثلا ده على فكره الميثود دي احنا لسه مألفينها دلوقتي. هي مش موجوده في سي شارب. هي مش موجوده. احنا لسه دلوقتي اهو بنطبق اللي احنا اتعلمناه. هتبقى كرييت نيو تاسك. مهندسين انتوا تعبتوا؟ بالله عليكم ردوا عليا. ردوا عليا وعبروني. هلفتوا. ومستنيه مني ايه تاني؟ مستنيه مني كونسول كولر دوت لون كونسول كولر دوت لون الكولر. احنا ممكن نخلي اللون الكولر ايه؟ اصفر ولا اخضر؟ نخليه اخضر. نخليه اخضر. حلو كده. كده احنا نادينا على وطبعنا الكولر. دلوقتي مستنيه مننا ايه تاني؟ مستنيه مني ان انا ادخل لها اسم التاسك. ها احنا عملنا حاجتين. عملنا اسم التاسك قلنا الاي دي بيرجع تلقائي. فاحنا عملنا اسم التاسك وعملنا النوتس الملاحظات. فاحنا ايه هنعمل؟ اسم التاسك هنعمل كونسول دوت رايت لاين التاسك نيم مثلا. تمام. كونسول دوت رايت لاين التاسك نيم. وبعد كده هو يستنى مني. ممكن نعمل سترينج مش سترينج ونبعت له التايتل. اللي احنا سميناها تايتل متغير باسم تايتل. وهيستقبل مني ايه؟ كونسول دوت ريد لاين كونسول اقراء للسطر اللي راجع. كونسول دوت ريد لاين
كده تمام. بعد كده احنا ممكن نعمل ايه بقى؟ بعد كده هنضيف التاسك. مش مهندسين مركزين ولا ايه؟ الساعة جت 12 وده كده الوقت اتأخر قوي، فركزوا معايا. كونسول. بعد كده ممكن هنا بقى الحتة دي ممكن يحصل في قلبها مشكلة. الحتة اللي جاية دي أنا دلوقتي محتاج أضيف أعمل آد للتاسك. فأنا هعمل آد للتاسك من المانجر اللي فوق اللي إحنا مسميينه اللي هو اي تاسك مانجر مش عارف إيه. فإحنا هنعمل آد للتاسك من هنا. هنعمل اد للتاسك. هنعمل مش سترينج مانجر دوت اد تاسك. هنضيف التاسك بقى اللي احنا قعدنا نحرق فيها، اللي هي اد تاسك هي اللي هي موجوده هنا. اد تاسك هي اللي هي مستنيه مني تايتل والنوتس الملاحظات فين في البروجرام. اد تاسك مستنيه مني تايتل اللي احنا بقى سميناها بعد كده بايه؟ سميناها بعد كده بتايتل. بس احنا نسينا نستقبل الملاحظه اساسا. يعني احنا خدنا التايتل او خدنا التايتل، بعد كده مستنيه مني اللي هو النود تاسك. تمام، نفس الكلام نفس كل حاجه، بس دي بدل ما هي كده فاحنا هنخليها نوتس برضو عادي خالص. نخلي دي سمول عاديه نوتس كده. وهي مستنيه مني حاجتين، مستنيه مني التايتل، مستنيه مني النوت. كده تمام قوي قوي قوي. حلو قوي حلو قوي. بعد كده قوم طابع له ايه بقى؟ قوم طابع له مثلا رساله اللي هي رساله شكر، ولا اقول له ضم مثلا ولا اي حاجه. هقول له مثلا بس انا محتاج ضم تتبعت لي مثلا باللون. ممكن هنا نخلي دون اللون الازرق، اللون الاصفر ولا ايه. وبعد كده نطبع اللي هو ضم باللون الاخضر اللي هو الموضوع نجح. تمام. فاحنا هنيجي برضو نستخدم الميثود اللي احنا كتبناها تحت اللي هي الجميله دي الميثود دي اللي بتستقبل مني حاجتين. اللي بتستقبل مني التكست اللي هتستقبل مني التكست اللي هو ايه؟ اللي هو ضم بتتكتب ازاي؟ حد يقول لي بتتكتب ازاي كده صح؟ صح يا هندسة. مظبوط أيوة. تمام. وهنطبعها بلون ايه؟ كونسول كولر دوت اللون الاخضر بتاعنا الجميل. كده تمام قوي. فاحنا دلوقتي كده عملنا ايه؟ طبعا بس في مشكله هتقابلنا دلوقتي. تعالى نرن ونجرب. بس احنا محتاجين، لا مش هنرن دلوقتي، خلينا نكمل. دلوقتي احنا عملنا ايه؟ عملنا الاد تاسك. في مشكله هتقابلنا بسبب الحته دي. ممكن نهندلها ازاي؟ لو يوزر ما دخليش حاجه وعمل لي اي كلام، نهندلها بتراي وكاتش، ولا نحترم نفسنا وندخل الداتا صح دلوقتي وبعد كده التراي والكاتش دول يبقى انتوا بتعملوها؟ باشمهندسين، نعمل التراي والكاتش هنا ولا ممكن اعملها باف كونديشن. ممكن نعملها بإف كونديشن؟ بس الأحسن تراي وكاتش. نعملها تراي وكاتش ولا نأجل حتة التراي والكاتش وندخل في الأساس على طول؟ لو فاهمين التراي والكاتش خلاص، مش فاهمينه ومحتاجين لها مراجعة فنعملها. ماشي، اعتبركم فاهمينها طالما ما رديتوش. وندخل على الجزء اللي ورا. احنا دلوقتي عملنا اد تاسك. في ميثود تانية محتاجين نكتبها، وهي ان احنا نعرض كل الداتا. تمام. ان احنا بقى نبدأ نجيب كل الداتا. هنعمل static void show all task. show show all task. مستنيه مني برضو نفس اللي استنيته فوق اللي هو الكلام الجميل ده الاي تاسك مانجر. وهنسميها برضو ايه؟ هنسميها نفس الكلام بنفس الاسلوب بنفس كل حاجه. وهنيجي نعمل كده
وهنيجي نفتح وهي مستنيه مني ايه؟ ان انا هعرض كل الداتا. فهنعمل برضو كونسول، بدل ما هنكتبها تاني هنيجي ناخدها من فوق كده، كونسول دوت كلير. وبعد كده هنيجي نطبع برضو الكلمه print colored. فهنيجي برضو هي مستنيه مني حاجتين، اللي هو ماي تاسكس مثلا، ولا اي حاجه. ممكن مستنيه مني نص، هنقول ماي تاسكس مثلا يعني. مستنيه مني حاجه تانية، وهي الكونسول كولر. احنا كنا قايلين، هو كنا قايلين دي ايه؟ كنترول دي، ولا كنا لما احنا المره اللي فاتت عملناها ايه لما انا قلت لكم كنترول دي، ولا ايه؟ فاكرين يا باشمهندسين المشكله اللي قابلتنا من السيشن اللي فاتت دي برضو؟ المشكله دي فاكرينها لما قلنا كنا بنعملها من انسيرت، واللاب ده بنعملها من ايه؟ حد يفتكر معايا؟ لان انا نسيت والله تاني. مش عارف. لا انت وقتها سألت الاي اي، ما قلتلناش على ما انا حاجة سالت الاي ازاي. اي وبعد كده قمت جاي قايل لكم. طب نسال تاني ولا نشوف؟ نسال تاني اهو، ثانيه واحدة. المره اللي فاتت قال لي صح، المره دي قال لي غلط، انا مش فاهم. هو مستقصدني ليه طيب؟ حرف الايه؟ فاهم حرف الايه؟ بس. ومستني مني ايه؟ كونسول كولر. مين نام ومين لسه صاحي؟ كونسول. مستني مني كونسول كولر، وهندي لها لون هنا مثلا برضو نفس اللون الاصفر. تمام كده. تمام كده انا عرضت، قلت له ماي تاسك، وعرضت هنا النص بلون اصفر. تمام. هنيجي نعمل ايه بعد كده بقى؟ هنيجي نعمل مثلا نعرض او نجيب فار، نعمل متغير ونقول له الفار ده اسمه تاسكس مثلا، ايكوال مانجر
اللي هي اللي احنا مسمينها فوق دوت ايه جيت اول تاسكس اللي احنا عملناها ورا. لو انتوا فاكرين، لو احنا جينا وقفنا هنا كده، اللي احنا عملناها هنا في الليست، لو احنا دوسنا هنا كده اللي احنا عاملينها هنا، فاكرين دي احنا عاملين جيت اول تاسكس، ولما جينا نادينا عليها في التاسك مانجر جيت اول تاسكس وعملنا ريتيرن لكل التاسك. تمام. فاحنا هنا اهو جينا دلوقتي تحت عملنا فاريبل باسم تاسكس وعملنا اللي هو الجيت تاسكس متحفظت كلها في قلب تاسكس. فاحنا دلوقتي محتاجين ايه؟ محتاجين نعمل حاجتين اللي هيقول لي عليهم. مش هقول اعمل ايه بس عشان مش هعمل حاجه غير ان انا فعلا هيكون عرفت حاجه، يعني هيكون عرفت اللي هو مركز بس. يقول لي عليهم هسقف له هنا او حتى هيهبط. ممكن نعمل ايه بقى عشان نعرض التاسكات بعد كده؟ هنستخدم ايه؟ احنا شرحناهم قبل ما ندخل على الاو او بي على طول. شرحنا حاجه اسمها فور وفور اتش وحاجه زي كده، وشرحنا مش عارف ايه. ممكن نعملها ازاي؟ مهندسين يردوا عليا. مهندسين، طب عرفوني انكم صحيين، حتى يعني قولوا له ان احنا صحيين. لسه صاحيين الحمد لله. الحمد لله بقى الباشمهندسين. ماشي. فاحنا دلوقتي هنيجي نقول نعمل مثلا اف علشان نتاكد دي في قلبها تاسكات ولا لا. فاحنا عرفنا حاجه في الليست اسمها ايه؟ اسمها كاونت. فلو الاف بتاعها، لو الاف التاسكس ايكوال دوت كاونت دوت كاونت دوت كاونت بتاع ايكوال زيرو، ايه اللي هيحصل بعد كده؟ هتطبع لي دوت كولرد وهتقول لي هنا نو تاسكس مثلا، نو تاسك، مفيش تاسك. الكالر بتاعها احنا عملنا ميثود الكالر بتتكتب كده عشان احنا عاملين ميثود تحت هنا باسم الكالر. مش مهندسين ركزوا معايا. كونسول كونسول كون كونسول دوت كونسول كالر دوت بقى اللون اللي احنا محتاجينه. كونسول كالر دوت مثلا اللون دارك مثلا، دارك بلو، ازرق غامق تقريبا دارك. تعال نشوف لون تاني، شوف اللون ده حلو ماشي. ممكن وبعد كده قوم عاملين ايه؟ ريتيرن. مش عاوزين اي حاجه تاني منك. هتوقف على كده لو هو العدد بتاعه بصفر. لو العدد بتاع في التاسك ده 1 صفر معنى كده لو مفيش حاجه فانت هترجع له نو تاسك ريتيرن. حلو الكلام يا باشمهندسين ولا وحش؟ حلو. بعد كده ممكن بقى نقول له ايه؟ كونسول دوت رايت لاين، كونسول دوت رايت لاين. وبعد كده هتيجي تفتح كده قوسين وتيجي وتعمل شويه اكواس حلوين. وبعد كده هتيجي تعمل كده وهتيجي تعمل لي فور اتش محترمه عسل. هتتعمل ازاي الفور اتش دي؟ فور اتش هتعمل فار ايه؟ فار تاسك مثلا، تاسك مش تاسكس، تاسك بس تاسك واحد. انت بتجيب تاسك منين؟ ان تاسكس، من كل التاسكات اللي عندك اللي هي اللي هنا. انت بتجيب تاسك واحده من كل التاسكات. هنيجي نفتح دي، هنيجي نعرض في قلبها ايه؟ هنيجي نقول لو التاسك كومبليتد او كومبليت مثلا، احنا هنعرض فور ايتش. بس لو احنا عاوزين نعرضهم كلهم مره واحده فاحنا هنجيب الجيت اسمها ايه؟ هنجيب جيت ديتيلز وخلاص. يعني جيت ديتيلز لو انتوا افتكرتوا معايا، انا حاسس ان انتوا تهتوا لما احنا جينا قبل كده عملنا
فاكرين يا باشمهندسين ولا ايه؟ باشمهندسين ما تحسوش ان انا بكلم في نفسي بالله عليك، ولا فاكرين اي حاجه؟ مش اي حاجه غير تعبتوا اعتقد كده. الدنيا ساحت. طب نجرب الحته دي ونعمل، هيكون كده احنا ضفنا تاسك وعرضنا تاسك بس. خلاص حاضر، اخر حاجه هيكون احنا، يعني انا اهو اخر حته وافهمكم الحته دي وخلاص، مش هنكمل اي حاجه تاني. جيت ديتيلز، اخر حته اهو. احنا دلوقتي عاوزين نعمل فور اتش اخر حته والله، ومش مش هكمل حاجه تاني. لو الباقي ده ممكن اسجله فيديو وابعته مع الشرح، او نعمل عليه سيشن صغيره عشان ما افضلش كتير ونشرحهم وخلاص. فاللي انت تقولوا عليه برضو هنعمله. هنقول اف، هنقول اف، ما هنقول اف، خليكم بس معايا. هنقول اف تاسك دوت از كومبليت. لو التاسك مكتمله هتعرضها لي بصيغه، هتعرضها لي كونسول دوت، هتعرضها لي باللون الاخضر. هتعرضها لي باللون الاخضر ازاي؟ في اي حاجه جايه تحت كونسول اف او كده، في اي حاجه جايه تحت، يعني اي حاجه جايه تحت ده هيبقى باللون الاخضر. كونسول دوت كلر دوت انجليزي. تمام، لو هي كومبليتد هتتعرض كده. تمام. طب إلس غير كده؟ إلس بتتكتب تحت، انا كمان فصلت. إلس بتتكتب تحت. معلش يا باشمهندسين، معلش ما خدناش سبت واثنين فقلنا نعوضهم الخميس، بس معلش مش هتكرر تاني. كونسول دوت رايت لاين. لا كونسول دوت رايت لاين ايه؟ حتى ماشي، لا مش كونسول دوت رايت لاين خالص. احنا هنيجي نعرض ايه؟ احنا دلوقتي عرضنا فوق هنا الكلام الجميل ده، فاحنا جايين عاوزين نعرض التفاصيل. فهنيجي نقول كونسول دوت رايت لاين، فهتيجي تعرض لي ايه؟ تعرض لي التاسك دوت جيت ديتيلز، هتجيب لي التفاصيل اللي احنا جيت دوت جيت ديتيلز، التفاصيل اللي احنا عملناها مع بعض. لما احنا قلنا احنا ممكن نعمل التفاصيل هنا فين؟ لما احنا عملنا جيت ديتيلز وقال لك تبعتها زي ما انت عاوز، بس اهم حاجه تستخدمها. فاحنا جينا عملناها هنا وقلنا اللي هو ستيتس بتاعها لو مكتمل او لسه. بعد كده الريتيرن بتاعها اي دي والتايتل والحاجه دي عشان نبدا نعرضها كده. تمام. فاحنا هو هنعرض لو هي مكتمله هتتعرض كده، مش مكتمله بقى بنفس الاسلوب بنفس كل حاجه. إلس غير كده بنفس كل حاجه، بس بدل ما اللون بتاعها اخضر ممكن نخلي اللون بتاعها ريد. اي حاجه، اي لون جه في وشنا. تمام لحد هنا حلو. بعد كده احنا هنجيب بقى، ممكن نعمل ميثود، نعمل ديليت، ميثود تانية للديليت، وميثود تالتة ان احنا محتاجين نعمل كومبليت، وميثود رابعه ان احنا محتاجين نعمل ايديت للملاحظات. كده فاضل ثلاثه. بس احنا خلينا نرن ونجرب الجزء اللي احنا عملناه. بس احنا لو رنينا وجربنا على كده الميثود مش هتقف. فاحنا خلينا نعمل حاجه محترمه، ان احنا هنعمل ايه؟ هنيجي كده اخر حته بجد. احنا دلوقتي هنيجي نعمل ايه؟ هنيجي كيس الحاله الاولى، معلش الحاله الاولى اد نيو تاسك. تمام، اد نيو تاسك مانجر كده. طب كيس 2، كيس 2 اد شو اول تاسك. مش احنا عملناها تانية شو، اللي هو شو اول تاسك بس اهو. شو اول تاسك احنا كده عرضنا الاثنين دول. شو شو هو ما بتكتبش ليه؟ تعالى ننزل نجيبها من تحت. المفروض نعمل بريك هنا، نوقف على كده. يعني لو هو عرضها بريك، مش المفروض نعمل بريك؟ فاكرينها ولا ناسينها؟ بعد كده شو التاسك
مانجر، بعد كده نعمل بريك ديفولت بقى. بص احنا محتاجين نعمل حاجة تالتة، اللي احنا لو ضغطنا 6، عشان احنا هنعمل ايه؟ هنعمل 5 عشان انتوا هتكملوا 5 عشان ما نعدلهاش تاني. فاضل 3، فاضل 3 اللي هو احنا قلنا عليهم اني اللي هو انت هتعمل ديليت وهتعمل كومبليت وهتعمل ايديت، فيبقى فاضل الستة اللي هي ايه؟ اللي هي انت لو ضغطت على اخر ضغطت على اكزيت، اللي هي الستة اللي احنا عملناها مع بعض، الستة هتخرج من البرنامج. فاحنا هنيجي نعمل هنا كيس 6 بريك، مش بريك بقى، كيس 6 هنخلي الراننج. عشان ايه؟ ما هو انت لو ما عملتش كده انت هيفضل شغال في لوب ما بيخلص، فانت كده مش، انت كده ما عملتش حاجه، انت كده خربت الدنيا حضرتك. تمام. هتخلي ايكوال فولس. تمام. تمام. وتطبع له مثلا اي حاجه، ممكن نطبع له ثانك يو او اي حاجه، مش هنطبع له حاجه. تمام. بعد كده نعمل ديفولت، ديفولت بتاعها ثانك يو. اي حاجه غير كده هنقول له مثلا مش ثانك يو بقى، هنقول له كونسول دوت رايت لاين، بدل ما احنا نكتب الميثود هنكتب كونسول دوت رايت لاين، وهنقول له كيس، احنا ناسيين هنا القوسين، اللي هو انت بتدخل 1 وهنا 2 وهنا 6، قلنا 6. باشمهندسين معايا؟ عشان خلاص خلصت هنرن ونجربه. معايا باشمهندسين؟ معاك. معاك يا هندسة. باشمهندسين كلكم معايا؟ هل من احد هنا؟ تعالى نرن ونجرب بقى. احنا ما عملناش، فاضل كام؟ فاضل التالتة هنعملها مع بعض، او انتوا تعملوها تاسك، يعني انتوا تقدروا تكملوا على كده ولا بعد ما تفهموا. فاول ما تذاكروا السيشن وتتاكدوا ان كل حاجه معاكم تمام، اول ما تذاكروا السيشن هتعرفوا ان في حاجات ناقصه، اللي هو بقيه الحاجه انك تعرض التفاصيل ومش عارف ايه. فلو انتوا عملتوها فتمام، ما عملتوهاش او مش ما عملتوهاش انكم كنسلتوها، لا انتوا هتحاولوا ما عرفتوش تعملوها، فلما نيجي تاني نراجع على الحته دي ونعملها مع بعض هتبقى الدنيا واضحه قدامكم. صح كده؟ فاضل 3 حاجات، فنرن ونجرب مع بعض ونشوف النتيجه اللي هتطلع ايه. بيقول لي هنا 1 اد تاسك 2 انك تعرض التاسك. لما احنا قلنا في حاجه اسمها رايت بتكتب على نفس السطر يا باشمهندس حسام، اهو هنا لما انا اجي اكتب على نفس السطر هتيجي على نفس السطر. فاد تاسك هيقول لي نيم التاسك ايه، فهنقول له اي حاجه. الملاحظه بتاعت التاسك ايه، هنقول له اي حاجه. فهو كده ضاف تاسك. تعالوا نضيف تاسك كمان، نعمل تاسك 2 مثلا، تاسك 2، تاسك 2. دي كده ضفنا تاني حاجه، تالت حاجه. لو احنا قلنا بقى كده 2 اعرضهم، مش احنا عملنا 2 اللي هو عرض، هو بيرجع ايرور دي. حتى لو رجع ايرور فهنعملها، يعني تقفوا لحد هنا لحد ما انتوا تعرضوا دي. شو اول تاسك، شو اول تاسك. تمام. نو تاسك، ثانية واحدة. ريد كونسول، كونسول، ثانية واحدة معلش، ثانية واحدة. احنا عملنا هنا ايه؟ فور اتش. عملنا var تاسك ان تاسك، تاسك ان تاسكس. تمام. عملنا فور اتش عادي خالص، وعملنا اف تاسك از كومبليتد. تمام.
وعملنا إلس. لو هي كده فإلس تمام. وبعد كده مش صراحة مش مجمع، بس ممكن هنا نعمل. احنا هنا دخلنا كلير. تمام تمام. كونسول كونسول. باشمهندسين خليكم معايا ثانية واحدة، لو ما ظبطتش معايا في الحتة دي فهنوقف على كده. لو ما ظبطتش خلاص هنوقف. فاحنا نرن ونجرب تاني ونشوف ايه سبب المشكلة، لأن أنا الصراحة مش مجمعها. ما كنتش عاوز السيشن تخلص على مشكلة كده، بس معلش. تمام، أنا مش مجمع سبب المشكلة، بس احنا لو المفروض عملنا 6 فهو يخرج من البرنامج. فهو بالنسبة بقى للمشكلة دي، فاللي هيجيبها هياخد بونص كبير، ولو ما جبتوهاش هجيبها أنا وأقول لكم عليها، لأن كده أنت فصلت وأنا كمان فصلت. فدلوقتي المشكلة فين؟ المشكلة هنا. المشكلة هنا إيه؟ اللي هو ما بيعرضش كل التاسكات. تمام؟ هذا هو، إحنا قافلين السيستم بتاعنا على بج مش عارفين حلها إيه. نكملها بقى في الجزء الجديد. إيه يا باشمهندسين، حد عنده أي أسئلة؟ حد في حاجة في حاجة مش مفهومة أشرحها تاني؟ في حتة مش واضحة في أي حاجة؟ بالنسبة للمشكلة اللي قابلتنا دي، فعاوزين نظبط سيشن. كان المفروض نخلص النهاردة بس الحمد لله ما خلصناش. فاضل كده تلاتة ميثود المفروض يتكتبوا، والميثود الرابعة تتظبط عشان في قلبها مشكلة لسه مش مجمعها إيه هي. فالمفروض ندخل سيشن كمان مع بعض نظبط فيها الحاجة دي. فندخلها إمتى يا باشمهندسين؟ السبت؟ وفيك بارك الله يا باشمهندس. ندخل امتى؟ يوم السبت باذن الله، ولا ندخل امتى نكمل المحاضرات دي؟ انتوا اللي هتقولوا. يوم السبت ولا يوم الاثنين؟ الاثنين خليها باذن الله. الاتنين. حد عنده اي اقتراح تاني غير الاثنين؟ خلاص يوم الاثنين باذن الله. حد عنده اي اسئله في حاجه مش واضحه، حاجه مش مفهومه، حاجه اي حاجه اي حاجه في اي حته؟ لو مفيش اي حاجه توكلوا على الله، يلا في حفظ الله.